بيو بيو، من سرقك؟ فدوى القلب، ممكن تقولي من سرقك؟ 50 دولار. باقوها. منو باقك؟ بلا انا حول لي 50 دولار، بدي اكل، سرقوا لي مصرياتي. انت رايحة بتركيا، كلهم مافيات هناك، هناك حتى ذاك راح يسرقونه من عندك، فدوى قلبك. هلا بدك تبعت لي ولا لا؟ انت وين رايحة؟ والله العظيم انا والله تدرين فد يوم انا بتركيا كنت لما اسافر، بس اعطيني مجال احكي القصة مال تركيا، اعطيني خليني احكي. okay. خليها تعطي مجال. ب شوي. 2015 اني عزيز سرقوني، والله تدري سووا بيها هذول الاتراك المافيا، اذا ما تعطيهم فلوس غير بالسيارة، على اساس نطلع تهريب كنا بوقتها، لما طلع تهريب عزيز سرقونا، جوي ضرطونا قتل، والله العظيم. ورجعونا وين؟ يحبوا انت بملعب مال طوبة باقوك. اي والله العظيم، شو تسوي بيها؟ عزيز فلوسي راح ها. طب بدي 50 دولار، بدي اطلب اكل. حبيبتي ما عندي، لازم هشام يحولش، لان تعرفين الحسابات كلها يم هشام. ايه طيب، قل له لهشام. شنو قال له هشام؟ يحول لي 50 دولار. ها، ايش بيك؟ 50، هشام، هشام والله نايم هسه. وعي، بلا انا بدي وعي. انام، جوعانة يا اخي. مو جوعان موت الجوع، يلا قلت لك حاولي لها، ما عندي شباب، والله ما عندي. شو شكو ماكو قاية؟ يا الله. عاش بيك؟